السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ اليوم ان شاء الله البنات غادي نقدم لكم واحد الطارطوليت تيجيو رائعين، عامرين بالسكينجبير معسل والليمون معسل واللوز افيلي، تيجيو رائعين الصراحه ومزينين هكا بالشوكولات. تيجيو على شكل كوبياجه البنات، تيجيو شي حاجه رائعه على هذا الشكل هذا. هانتوما تيجيو رائعين، تنتمنى كتجربوهم البنات وينالوا الاعجاب ديالكم. هذه التتمه تاع البلاطو اللي حطينا ان شاء الله. باقي غادي نحط الاشكال الاخرين، ندوزو لهذا الشكل هذا البنات. ندوزو دابا طريقه التحضير والمقادير. غادي نحتاجو البنات هكا في المقادير تاع العجين تاع هاد لي طارط هادو. غادي نحتاجو 60 غرام تاع الزبده، من الاحسن تكون البنات من نوعيه جيده. غادي نحتاج صفر بيضه، غادي نحتاج 70 غرام تاع السكر سنيده، غادي نحتاج معلقه صغيره تاع قشور الليمون معسلين هكا مقطعين رقاق اولا مطحونين من الاحسن. غادي نحتاج قريصه الملحه، غادي نحتاج تقريبا 125 غرام تاع الطحين. غادي ندوزو دابا للطريقه. غادي تخدموا بحال صابلي العادي البنات. غادي نديروا الزبده، غادي نضيف عليها السكر سنيده صافي. غادي نخدم هذا الخليط هذا، غادي نضيف الملحه وغادي نخدم هذا الخليط هذا البنات، هاد الزبده مع السكر سنيده حتى يذوبوا وينسجموا ليا مزيان مع بعضياتهم. خدمت الزبده والسكر سنيده والملحه. دابا غادي نزيد هاد صفر البيضه وغادي نضيف قشور الليمون معسلين صافي، وغادي نخدم هاد العناصر هادو. دابا غادي نبدا نضيف الطحين شوي بشوي وانا تنجمع. الطحين البنات ضيفوه شوي بشوي حتى يبان لكم الخليط بانه تجمع بحال الصابلي العادي، ما يكون قاصح ما يكون جاري صافي. هو بعد ما جمعت البنات العجين ما تندلكوش باش ما يتقلصش لكم هكا في الفران، بحال الصابلي العادي تيتجمع صافي غير بطريفه تاع صباعكم هكا حتى تجمعوه. غادي نغلفوه ببلاستيكه وغادي ندخلوه للثلاجه. اقل حاجه البنات هكا ساعه نبداو نخدموا به، اولا ممكن تخليوه ليله كامله راه تيجي زوين الا بقى هكا ليله كامله. انا غادي نغلفوه ببلاستيكه وغادي ندخلوه للثلاجه ونرجعوا ان شاء الله هكا باش نوريكم المول فاش غادي نديروه، فاش غادي نطلقوه وفاش غادي نطيبوا هاد لي طارط. بعد ما خليت العجينه البنات هكا ارتاح في الثلاجه كي قلت لكم اقل حاجه ساعه، غادي ناخذ قطعه دائريه وغادي نقطع. انا درتو البنات هكا في هاد المول هذا، ها هو اللي تشوفوه. هاد المول هذا بومبي هكا هو فاش خدمت قلبتو على الجهه نتاع اللور وصافي تلبسوا ليه هاد العجين هذا. تناخذوه تنقطعوه بهاد القطع الدائريه وتلبسوا ليه. ممكن تخدموا هكا الا بغيتو تخدموهم كبار في المول تاع البهله. انا ما بغيتش نخدموهم كبار البنات هكا، بغيت نخدموهم بريستيج صغار درتهم في هاد المول هذا. كيف ما ممكن تخدموا في هذوك القوالب تاع لي طارطوليت الصغار حتى هما ديروهم فيهم. انا جاتني هاد الخدمه هكا سهله في مول واحد وصافي. غادي نخدم المول، غادي نعمرو كامل وغادي ندخلهم للفران اللي مشعول من قبل. غادي نقص عليهم على عافيه مهيله ونخليهم يطيبوا البنات هكا على عافيه مهيله وبعد من العافيه باش تجينا العجين كامله مقرمشه وطيبه من الداخل وعلى برا. نكمل انا بنفس الشكل البنات وندخلهم للفران يطيبوا ونتلاقاو مع الحشوه. عندنا في المقادير باش غادي نعمروا هاد لي طارطوليت هادو بعد ما طابوا تيجيو بعدا على هاد الشكل هذا. ها هما تيجيو صغيورين. بالنسبه لي باش ديروهم كبر من هكا غادي ديروهم في مولات يكونوا كبار. انا بغيت هاد الحجم هذا تيجي زوين صافي. ولا بغيتوهم يجيو مقرمشين غادي ديروا السكر سنيده كي درت انا بغيتهم هكا يجيني العجين تاع صابلي مقرمش. ما بغيتوش يجي هكا مقرمش ديروا سكر كلاصي في بلاصه السكر سنيده اللي درت انا. عندي هنايا في المقادير تاع الحشوه غادي نحتاجوا ليهم 20 غرام تاع سكينجبير معسل مقطع هكا طريفات صغار، 25 غرام تاع الليمون معسل مقطع هكا طريفات صغار. هاد الليمون البنات هذا راه تنصايبو انا في الدار تيبقى مده طويله هكا تنديرو في القريعه وتيبقى في الثلاجه مده طويله ما تيوقع ليه والو. عندنا 25 غرام تاع الجليكوز، عندي هنايا 125 غرام تاع اللوز افيلي، عندي 75 غرام تاع السكر سنيده وعندي 25 غرام تاع الحليب. ندوزو دابا للطريقه البنات. غادي ناخذ كاسرونه، غادي نضيف السكر سنيده في الكاسرونه، غادي نضيف الحليب
وغادي ندير هاد الكليكوز هذا وغادي نرد كلشي فوق البوطه هكا تطلعوا الغليه عاد باش نرجعوا ان شاء الله ونضيفوا عليه هاد الحشوات. صافي هو بعد ما داب ليا السكر سنيده ونسجموا هاد العناصر هادو ديال الكليكوز والحليب، دابا غادي نزيد هاد الليمون معسل كي قلت لكم قشور الليمون معسلين البنات. ها هما انا تنصايبهم تيبقاو ليا مده طويله في سميتو في الثلاجه. هما اللي بانوا لكم تنديرهم في قريعه صافي تنخبيهم في الثلاجه البنات تيبقاو مده طويله وهكا تنستعملوهم بزاف تاع الحشوات. ان شاء الله غادي نوريكم بهم واحد الحشوات باش غادي نعمرو غادي نقادو بهم شحال من حاجه. غادي نضيف سكينجبير معسل. سكينجبير معسل البنات راه تيتباع عند هما اللي تيبيعوا هكا مستلزمات الحلويات راه موجود عندهم وبثمن مناسب وتيجي رائع هكا في الحشوات. دابا غادي نضيف هاد اللوز افيلي صافي وغادي نحرك وغادي ندوز نعمر هاد لي طارطوليت اللي عندي بهاد الخليط هذا. صافي بعد ما خلطت هاد الحشوه هادي ونسجموا هاد العناصر مع بعضياتهم غادي نبدا دابا تنعمر بهم البنات. هاد الحشوه هادي راه تتجي رائعه البنات هكا جربوها في هاد لي طارطوليت اولا في صابلي ان شاء الله. غادي نحط لكم هكا اقتراحات كي قلت لكم وتيجي هذاك التناغم في المذاقات البنات بين السكينجبير والليمون تيجيو رائعين هكا بريستيج تيجيو في البلاطويات. وإلا تبغيو نزيدكم هكا من هاد الاقتراحات البريستيج ما عليكم غير تخليو ليا البنات هكا في التعليق كي تنقول لكم دائما. غادي نحيد هادي باش يبان لكم. تناخذ دابا هاد لا طارط هادي اللي عمرت بالحشوه وغادي نضيف ليها هاد الشكل هذا تاع الكوكياجه. غير الشوكولاط دايبه البنات بيض خدمت به غير كالا ذوبتو درتو في هذاك نتاع الكوكياجه تعطي هاد الشكل هذا. ها نتوما تشوفوا تجي رائعه. دابا غادي ناخذ هاد الملمع هذا في اللون في اللون كان باين تقلب ليا. غادي ناخذ هذا الملمع هذا كي قلت لكم في اللون الفضي وغادي ندوز هكا واحد الدويزه خفيفه باش تعطي واحد اللمعان. هانتوما الا تيبان لكم على هذا الشكل هذا. وغادي نجيب واحد الحجيره غادي نحطها هنايا حجيره تكون نقريه غادي نحطها باش تعطي هذاك الشكل نتاع الكوكياجه. هانتوما كيجي واحد الشكل رائع. صافي البنات انا غادي نبقى مستمره حتى نسالي الكميه اللي عندي ونزينهم ونرجعوا ان شاء الله هكا باش نشوفوا الشكل النهائي تاعهم في طبق. هذا هو الشكل النهائي البنات هكا تاع لي طارطوليت اللي وجدنا تيجيو على هذا الشكل هذا تيجيو رائعين والمذاق نتاعهم ما نقولش لكم البنات كي تيجي هذاك التناغم في المذاقات البنات بين سكينجبير معسل والليمون واللوز افيلي تيجي رائع. تنتمنى هكا تجربوهم وتوجدوهم للعائله والاحباب ديالكم. ما تنساوش البنات هكا تبارطاجيو الفيديو وتوصلوه لاكبر عدد من اللايكات وبارطاج وبصحه وراحه.